السلام عليكم، مرحبا بكم في مطبخ السعادة. وكالعادة يا سادة جبت لكم زوج وصفات أبنان، جبت لكم وليد عم طاجين جبن وبنت عم شلاضة. والله ماني عارفة كيفاش نسميهم، لقيت لهم أسماء هكا وصحيح. تبيني نوري لك كيفاش درناها. في قدرة حطيت مغرفة تاع الزبدة وشوية تاع الزيت وخليتهم يسخنوا لي لهنا شوية، ومن بعد نرمي عليهم الحبة تاع البصل ونخليها تتقلى لي مليح. بعد ما تقلات لي نجيب نص صدر دجاج ولا صدر تاع الدجاج كما تحبوا، نحطو ونخليه يتقلى لي، ومن بعد نعاود نولي ليه. ونجو نديرو les épices، عندنا فلفل كحل، عندنا الملح، شوية تاع الكمون والقرفه اللي تمد goût بزاف شباب وريحه شابه. نغطيها ونخليهم يتقلاو لي شوية. انا البصل كي نجي نرحيه في l'hachoir نديرلو شوية ماء ونرحيه. نروحو نديرو الماء تاعنا. لهنايا درت واحد النص كاس تاع الماء، كاس الا ربع، نخليتهم لهنايا يغسلوا شوية، ومن بعد نروح نزيد نضيف عليه، نزيد نعمر على هذاك ربع تاع الماء ونضيفو. هنا هذه المرقه بزاف شابه وبنينه، تاخذوا رايي. لهنايا هذه la sauce دوبليوها كثروا لها الماء، parce que علاش تجي بزاف بنينه، باش من بعد تحطوا فوقها واش انا راح نخدمو دوكا. لهنايا نجيب récipient، نجيب صدر الدجاج تاعي هذايا نفتو ونضيف عليه هذيك المرقه. هاي ليك انا جاتني كاس، نتوما ضيفوا نتوما زيدوا باش ما تجيكمش كاس. وديروا عليها كاس تاع الحليب، كاس تاع la chapelure و fromage. هنا انا درت 200 غرام عمرت الكاس، ونديروا 3 حبات تاع البيض. كما قلت لكم لهنايا la sauce هذيك تاخذوا راي غير ضعفوها، parce que بزاف بنينه، فيها ريحه بنينه وفيها goût بنين بزاف، بنينه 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 l'essentiel. كما قلت لكم نديروا كلش هكذايا ونخلطوا كلش مع بعض. ونسيت نقول لكم على نص خميره كيميائية، نص paquet يعني 5 غرام، ونخلطوا كلش مع بعضه كما راكم تشوفوا لهنايا. راني نقولوا نعاود الماء كثروا باش la sauce هذيك تخليو منها. على بالي بلي راح تعجبكم وتندموا كيما ندمت انا، وليت نقولوا كان غير دوبليتها. نجيبوا les moules لهنايا تاوعنا. انا عندي هادوما les moules، نتوما الا عندكم ما كانش عندكم هكا، كانوا عندكم كبار normal. ندهنوهم بالزبده ونجو نفرغوا هذاك الخليط اللي درناه في les moules تاوعنا كيما راكم تشوفوا لهنايا. نعمروهم مليح، ما تعمروهمش بزاف parce que يتنفخوا، ونسكرفج عليهم fromage râpé كيما راكم تشوفوا لهنا. درت لهم fromage râpé ومن بعد ندخلوهم four يطيبوا. نروحو نديروا الوصفة ال deuxième. لهنا في récipient عندي كاس تاع رز، 200 غرام تاع رز، عندي طرشي حمر وخضر، وعندي زوج حبات طوماطيش اللي كنت قطعتها على 4، وعندي بطاطا طوماط. هنا ما فيها لا زيت لا يديك لا يجيبك، خلطي كل سيداتي، خلطي خلطي خلطي. وانا لهنايا شوفوا درت لها شوية تاع cornichons، درت لها الحار، درت لها الزيتون، درت لها البيض. نتوما واش حبيتو ديروا فيها ديروا، يعني هذه الوصفة وصفه تاعكم، نتوما خلطوا فيها واش راكم حابين. يعني شوفوا صدقوني جات بزاف بنينه، كنت بنين. و même الوصفة اللي عطيتها لكم من قبل جربوها، ماكوش رايحين تندموا، ماكوش رايحين تندموا. هاي ليك لهنايا الوصفة تاعي تاع مقبله اللي خرجتها من ال four، وشوفوا لي كيفاش جات. شوفوا جات مشمخه من الداخل بنينه. انا علاش قلت لكم خلوا la sauce باش هذوما تروحوا تحطوهم فوق la sauce تاعكم. انا قدمتهم هكا. دوكا مبقى لي غير نقول لكم صحة فطوركم، تهلاو في رواحكم، وكالعادة ما تنساونيش، وسلام.